نستكمل وياكم أعزائي الطلبة المحاضرة رقم 2 الجزء الثاني لموضوع لحام الأوكسستيلين ويلدينج اللي هو يندرج ضمن سلسلة تقنيات اللحام والقطع والتشكيل. وصلنا وياكم يا شباب الجدول هذا خلصناه زين. وصلنا إلى موضوع الإكسبلوجر اللي هو الانفجار اللي يحدث. لازم تاخذ بنظر الاعتبار قبل لا نشرح الانفجار شنو يقصد بالانفجار، شو حقيقة اللحام. إذا تتذكرون في بداية المحاضرة كان عندي الأخطار المرتبطة بمن؟ باللحام الأوكسستيلين ويلدينج، وأكو كانت بالونات وأكو شو اسمه الهازارد بالنص. فمن ضمن هاي البالونات المرتبطة زين كان شنو اكو؟ الانفجار. هسه الانفجار شوية راح نفصله هو هذا زين. يقول هنالك خطر كبير لحدوث انفجار او حريق عندما تقوم يعني بلحام حاويات زين او تقطع هاي الحاويات. يعني ممكن انه انت اذا قطعت بديت بعمليات قطع لحاويات او علب زين او قمت بلحامها، راح ممكن انه يعني مو ممكن يعني امكانيه حصول خطر كبير اللي هو حدوث انفجار زين. يمتى يصير هذا الانفجار؟ في حاله انه هاي الحاويات او العلب شبيهه تحتوي على سابقا على مواد شبيهه متفجره او قابله للاحتراق. يعني اكو مواد قابله للانفجار هي تنفجر زين. على سبيل المثال مثلا الصوديوم زين، ماده الصوديوم السائله زين يعني تنفجر، او بعض المواد السائله الاخرى مثل الكلور او مثلا خزان بنزين زين. خزان البنزين يعني بتحول كل البنزين الى مثلا غاز ويا اكو سائل بنزين، فمجرد ما تلحم راح ترتفع درجه الحراره راح ينفجر، راح يرتفع الضغط وينفجر. فاكو مواد قابله للانفجار واكو مواد قابله للاحتراق اللي هي على سبيل المثال الغاز زين. هذا ما ينفجر، ما راح يرتفع الضغط هالقد حتى من تلحم وترتفع درجه الحراره زين. بس اذا سقط الشراره على الغاز شيء فشيء راح يشتعل، فقابله للانفجار او قابله للاحتراق. مثال النفط او الزيت او المواد المشتعله زين. ممكن انه هاي المواد اللي ذكرناها النفط او الزيت او المواد المشتعله اذا كانت داخل خزانات او حاويات، يعني انت ممكن انت مفرغها، فرغ الخزان، لكن هاي المواد ممكن انه وين تختبئ وين؟ تنحصر داخل تجاويف معينه. على سبيل المثال الاخاديد الجروف، يعني اكو بعض الخزانات بها تجاويف تصير زين، تعرجات، اكو طبقات او دروز. يعني بعض الخزانات او بعض الحاويات يعني طريقه تصنيعها اكو بعض درزات يعني شو يقصد به؟ بليت مثلا مركب على بليت اخر، فشو تصير شلون درزه اللحام، فاكو تجويف يدخل به شو اسمه هاي المواد زين. فانت حتى لو نظفته ممكن هي هاي المواد القابله للاشتعال انه شنو تنخزن او تنحصر هنا، فلازم تنتبه لهاي المساله. اوكي؟ او لا موجوده وين؟ براشيم الربط. بعض الخزانات القديمه سابقا زين يصنعونها من البراشيم. يعني طريقه الربط مو ملحومه باللحام، مربوطه بالبرشام. البرشام هو عباره عن قطعه معدنيه زين لها راسين تحصر قطعتين معدنيتين مع بعض زين. فهذا النظام نظام قديم زين. فممكن انه هاي الماده القابله للاشتعال او قابله للانفجار ممكن تصير جوا هذا اسفل هذا البرشام، فممكن انه وهي قابله للاحتراق وجالها
شرار او حراره راح يصير عمليه انفجار او احتراق. هنا ملاحظه مهمه جدا، يقول لا تلحم علب الزيوت القديمه او خزانات النفط، زين، ما لم يجب ان تنفذ هذه العمليات التاليه. لا تلحم علب الزيوت القديمه. هسه ليش علب الزيوت؟ زيت مثلا عندي على سبيل المثال زيت خلينا نقول نباتي، ممكن يحترق. ليش؟ لان اصل الزيت هو ماده هيدروكربونيه، زين، فاذا تعرض للحراره ممكن انه يحترق. دليل يعني انت اخذ لك زيت هسه، هذا الزيت اللي احنا قاعد نقلي بيه، زين، عرضه الى درجات حراره عاليه جدا، زين، يوصل الى درجات حراره بعدين يتبخر. هذا البخار خطر جدا، تحول الى وقود. هو بحقيقه الامر الزيت هو هذا اللي قاعد ناكله احنا هو وقود حقيقه الامر، زين. فهو يقصد على هاي الزيت ويقصد على الزيوت الاخرى اللي احنا فاهمينها، اللي هي زيوت، مثلا زيوت يقصد به مثلا زيت التشحيم، زين، زيت الغاز، زين، الزيوت الاخرى اللي تستخدم بالصياعه، وممكن حتى الزيوت هاي النباتي، يعني هي كلها تندرج ضمن الزيوت. عرفت شلون؟ فيقول لا تلحم علب الزيوت القديمه او خزانات النفط ما لم يجب ان تنفذ الفعاليات التاليه. شنو هي الفعاليات التاليه؟ اول شيء انه زيل المواد المتفجره، زين، بواسطه عمليه اسمها هي علميا يسمونها التبخبخ او التبخر. يعني شنو؟ استخدام البخار الماء عن طريق ضغط بخار ماء منخفض قبل اللحام. تيجي تنظف هاي العلبه تسلط تيار مال بخار ماء. هذا البخار الماء راح شو يسوي؟ راح يزيل هاي الشحوم والزيوت. ليش؟ لان البخار له القابليه على انه يحل الزيوت والمواد القابله للاشتعال، وبعدين تغسلها. من تغسلها راح تتخلص منه. مثال بسيط، انتم ملاحظين اغلب يعني اكو معدات منزليه تستخدم البخار في عمليات التنظيف، مو صحيح؟ ملاحظين هاي المساله؟ هنا هم كذلك بالعمليات الصناعيه. لما اكو عندي خزانات اريد الحمها، اول ما ازيل المواد المتفجره، طبعا يعني انا مثلا الخزان متروس مملوء بالهذا، اجي ازيله بالبخار؟ لا، قصده انه انت تفرغه وتبقى اللي موجود على الجدران واللي موجود بالاخاديد بالجروف بالطبقات والبراشيم. زين، شلون تزيلها بهاي العمليه اللي هي بعمليه التبخر او التبخبخ. زين، تاكد بعد ما تقوم بهاي العمليه، تاكد ان الضغط الجوي داخل الحاويه شبيه معتمد وامن. يعني شنو معتمد وامن؟ يعني الضغط الجوي هنا داخل العلبه وخارج العلبه هو يشتغل الضغط الجوي، يعني ما معزول العلبه عن الضغط الجوي، مفتوحه للضغط الجوي. عرفت شلون؟ يعني مو مغلقه. اذا مغلقه فمعزول، هذا ضغط وهذا ضغط. يعني مثلا اسطوانه على سبيل المثال، خلينا نقول اسطوانه البروبان، هي اسطوانه الطبخ على سبيل المثال. هذا الاطار مالتها، زين، خلينا نقول اللحام مالته صار بيه ديفكت، انكسر الاطار هذا مالت اللي يشيلون من عنده، او القاعده، الاطار القاعده مالت اسمه انكسر، واجي اريد الحم الاسطوانه. هاي الاسطوانه بها غاز، هذا الغاز
أي يصير إنه ألحم القنينة بدون ما أفرغها من الغاز؟ ما يصير. أول عملية إنه تتفرغها من المادة القابلة للاحتراق والمادة القابلة للانفجار. تفتح طبعا طريقة فنية، طريقة هندسية، إنه تسرب هاي الشحنة. لما نسرب هاي الشحنة تفتح هذا الرأس الأسطوانة، وش تسوي؟ إذا فتحتها انتهى الموضوع؟ لا، يقول لك ما انتهى الموضوع. زين، تيجي تسوي هاي العملية إنه إزالة هاي المواد بعملية التبخر. خلصت هاي العملية؟ يقول لك لا، هم ما خلصت. تتأكد إنه دائما مفتوحة هاي، ما ترجع تغلقها. راح يصير ضغط، ويصير الضغط الجوي داخل الأسطوانة أعلى من الضغط الخارج، وبالتالي يصير عندي ينفجر. فدائما نتأكد إنه الضغط الجوي داخل الحاوية ايش بيه؟ هو ما دام قال الضغط الجوي معناه ضغط جوي، يعني آمن. زين وآمن. مثال اسطوانات الغاز المضغوطة، يقول دائما اتعامل وياها بعناية. دائما اتعامل وياها بعناية. ليش؟ لأنه هي بيها بداخلها اكو غاز مضغوط، فانتبه لهاي المسألة. زين، اسطوانات الغاز المضغوطة يجب التعامل معها دائما بعناية ودقة، يعني عناية أكبر من الاسطوانات الأخرى اللي ما بها غاز مضغوط. أكو عندي اسطوانات، بس اسطوانات مفتوحة للضغط الجوي، عبارة عن خزان مثلا. زين، مو مثل الاسطوانات المضغوطة، لازم يعني آخذ عناية أكثر. يجب أن تأخذ يعني هاي يعني العناية تكون تأخذ بها يمتى عند النقل، ترانسبورت، زين، حول ورشة العمل، أو يمتى وتوصيلات الربط والمعدات الخاصة باللحام وخزن الأسطوانات. يعني هاي النقاط إنه أنت تعتني بيها بهاي النقاط لما تريد تنقلها من مكان إلى مكان، سواء كان بسيارة أو داخل الورشة العمل مالتك، أو من مكان داخل العمل، داخل الموقع العمل، من مكان إلى مكان. لازم تعتني بالنقل. أكو آليات بالنقل، بعدين راح أنا أشرحها بالتفصيل أكثر. عن طريق عربة كذا، أكو بعض الآليات المهمة شو اسمه. بعد شنو؟ أكو التوصيلات اللي بالأسطوانة هم لازم تعتني بيها، تاخذ حذرك بيه. أوكي؟ والمعدات الخاصة باللحام. يعني مضمون الكلام أنه قواعد السلامة يجب أن تتضمن يعني كلها بهاي النقطة. واضح؟ وراح نشرحها إن شاء الله بالمحاضرة السابقة، أو شوف هسه إذا لحقنا. أتصور هو هذا الموضوع هسه اللي جاي راح نشرح جزء من عنده، اللي هو نقل الأسطوانات، موف سلندر، شلون تنقل الأسطوانات، وشنو هي الملاحظات المهمة المرتبطة بنقل الأسطوانات. النقطة الأولى يقول لي دائما استخدم نوع مصادق عليه من عربات أسطوانة النقل الأسطوانات. يعني مو كل عربة تقدر تستخدمها لنقل الأسطوانات. أول شيء لازم أنت تنقل الأسطوانة، ضروري جدا تنقلها بعربة خاصة. بس هاي العربة، أي عربة تقدر تستخدمها، يعني هاي العربان اللي موجودة بالأسواق المحلية، زين، اللي يشيلون بها مخضر وكذا، ممكن تنقل بها أسطوانة. هو ممكن، مو ما ممكن، بس هاي خطر. فأكو أسطوانة مخصصة لنقل العربات، عربات مخصصة لنقل الأسطوانات. زين، موجود نموذج بعدها، موجود عندكم بالورشة، شاهدتوه واستخدمتوه. زين. النقطة الأخرى، لا تنقل الأسطوانة وهي ومربوط عليها المنظمات. زين، اكو المنظمات مالتك اللي قاعد تشتغل بس باللحام مربوط عليها منظمات، تقدر تنقلها من مكان لآخر. هاي النقطة تقول لك، تحذرك، تقول لك لا تنقل، لا، أبد قطعي.
شنو السبب؟ لأنه أنت هاي المنظمات ممكن بأي لحظة تنضرب. زين؟ لا تنكسر. المنظم شايف هاي شو اسمه التدريجات الساعات والكذا ما شنو، باثناء النقل وهي مربوطه عليها، ممكن واثناء النقل انت زين تضربها بجدار، تضربها بحديده كذا، تطيح من عندك العربه، ومربوط بها المنظم. زين؟ هاي ناهيك على انه اذا انت ناقلها شنو بدون عربه ومشدود عليها المنظمات، فاذا المنظمات مشدود عليها وهي حتى لو مسدوده هي مفتوحه مباشره على على تجويف الاسطوانه. بالتالي انت شنو وشلون مسدوده اكو صمام، احتمال المنظم كله ينكسر. فبالتالي الشحنه اكو شحنه موجوده داخل الاسطوانه راح يتسرب بوقت قصير جدا، راح يصير انفجار. فلا تنقل الاسطوانه وهي مربوط عليها المنظمات. زين؟ لا، هو قطعي. زين؟ كن على حذر. من يقول لك كن على حذر يعني زين؟ اكو مجال. كن على حذر من عطل منظمات الضغط، يعني ينبهك، انتبه اذا عطل منظم الضغط. زين؟ انتبه له اذا عطل، لا تتواصل، لا كونتينيو، لا تستمر بالعمل اذا صار عطل. كن على حذر، يعني حواسك خلي تشتغل، انتبه. طبعا المدربين اساتذتنا المدربين فهموكم انه اذا اكو عوارض معينه، اذا صار عطل بالمنظم شنو يصير، تعرف انه اكو صار عطل بالمنظم، وبعدين شنو الاجراءات اللي تسويها. اوكي؟ فكن على حذر من عطل منظمات الضغط. النقطة الأخرى، إذا كان من الضروري تحريك الأسطوانة، جواب على سؤال زميلكم، إذا كان من الضروري تحريك الأسطوانة يجب أن لا يكون أكثر من مسافة قصيرة. شلون يعني؟ يعني أنا اضطريت أنه أريد أحركها، تطلب على أنه جيت قطعت هنا أو لحمت هنا وصار عندي مكان آخر، التوصيلات الاسوندات اللي عندي ما توصل لي لهذا المكان، فاضطر انه اريد انقلها. اذا كانت مربوطه على العربه فتقدر عندك امكانيه انه تنقلها باي مكان، لكن اذا كانت ما مربوطه على عربه تقدر تنقلها. يقول لك هنا الملاحظه مسافات قصيرة جدا. اوكي؟ إذا كان من الضروري تحريك الأسطوانة، طبعا تحريك الأسطوانة شنو يقصد به؟ يعني الأسطوانة احنا قاعد نشتغل بيها واحنا ضمن مطبقين كل قواعد السلامة، انه الأسطوانة مشدودة بسلسلة، يعني احتمال هي ما موجودة على عربة، محطوطة على الأرض بس مثبتة على الجدار، زين، في سلسلة على مود لا تسقط. زين، وقفت العمل واريد انتقل لعمل آخر. زين، فايش اسوي انا؟ انقلها لازم مسافة قصيرة، لازم انقلها لا، واحنا قلنا نقطة سابقة، تفتح المنظم تسد كل شيء وتفتح المنظم وتنقله، واضح؟ وتنقلها مسافة قصيرة جدا بالايدي، واكو طريقة فنية بالدحرجة. طبعا يعني حقيقة يعني لو نجي ندخل بالتفصيل بالسلامة، هو يقول لك المفروض ما تنقلها بهالطريقة هاي بالعربة مسافة قصيرة. اوكي؟ اذا اريد نكون اكثر سيف، اكثر امانة. وضحت الصورة؟ لان انت احتمال بالايدي لما تنقلها هاي المسافة القصيرة معرضة انه شنو؟ تسقط من ايديك وتطيح على رأس الاسطوانة، ينكسر الرأس ويصير عندك شنو؟ انفجار. فالاكثر سيف شنو؟ مور سيف شنو يكون؟ تنقلها بالعرض طبعا.
maintain. نكمل هذين النقطتين ونقطع شو اسمه هذا الجزء. تأكد من مسارك، دائما تأكد من مسارك بأن يكون نظيف قبل البدء بنقل الأسطوانة. أنت تريد تنقل الأسطوانة من مكان إلى آخر، الباثوي مسارك زين، دائما أنه قبل لا تنقل الأسطوانة تشوف هذا المسار نظيف، ماكو شو اسمه فد معرقلات. إذا أكو شيل هذين المعرقلات وبعدين قوم بعملية النقل الأسطوانة. لا تنقل الأسطوانة فوق الأسلاك، أسلاك الكهرباء أو الأسلاك الأخرى لا تنقل. أوكي، هذا إلى آخره. يقول لك أسلاك يعني لجميع أنواع الأسلاك. أوكي شباب، يعني نوقف هذا الجزء.